عسيله بالبطاطا. خوتي خواتاتي، اليوم جيت ندوي لكم على العسيله. العسيله اللي قال لك حق حتى واحد ما قد عليه، لا سبع لا نمر لا فيل لا والو. خويا العجاج، بغيت نقول لك كنتي في المغرب اكون شداتك فاطمة، اكون دازك مع البطاطا. تولي تقول لنا خوتي خواتاتي الغدا ديال اليوم، لا ماشي الغدا، وقع غدينا العشاء. بلاتي نسولها، الو فاطمة قولي لي عشيله فين غديري، في الغدا ولا في العشاء؟ فطور الصباح. قولي لي ماش غديريه لينا معاش؟ عصير ديال البطاطا. عشيله ننصحك نصيحة، وياك تدخل المغرب، حيت الا مشيتي حتى دخلتي للمغرب غتلقى راسك طايب مع حمي الحمش. الو فاطمة قولي لي العشاء ديال اليوم اللي غديري فيه عشيله معاش غطيبي؟ الجدة ديالي. خويا عشيله، فاطمة دارتك في عقلها، صافي مشيتي فيها وليدي. عندها دابا اكله جديدة سميتها عشيله بالبطاطا. خوتي هبطوا ال commentaire وطاقيو لينا البطاطا وقولوا ليها بغينا عشيله، عشيله بالبطاطا. ودابا انا خايف من حاجة وحده الخوت، خايف تحيد لينا رجلين بعها وتجيب لنا رجلين عشيله.